السلام عليكم. محاضرة اليوم عن الكحة وأنواعها وعلاجها. بالنسبة للكف عبارة عن ديفنس ميكانيزم، يعني خط دفاع بيحمي الرئة من أي irritant ماتيريال، زي زيادة كمية الميوكس في الرئة، زي الغبار اللي هو الدست، والتدخين السموكينج، وبعض أنواع الأدوية زي أدوية الأيز انهبيتورز. الميكانيزم في كف، كيف بيحصل الكف؟ يعني مستقبلات عصبية اللي هي ريسبتورز موجودة في الأبر واللور ريسبيراتوري تراكت، موجودة في الأنسجة المحيطة بالرئة زي البريكارديوم، زي الأسوفجس والستومك، بواسطة أي إيريتانت ماتيريال. المستقبلات هذه بتبعث إشارة للكف سنتر في المخ، فيحصل عندي الكف ريفلكس وبتحصل الكحة. لما جو قسموا الكحة قسموها حسب الديوريشن اوف كف، يعني من عنده من كم يوم أو عنده من كم أسبوع، وحسب الكاركتر. بالنسبة للديوريشن اوف كف قسموها لأكيوت كف لو الكحة معاه أقل من 3 أسابيع، والكرونيك كف لو الكحة معاه من 8 أسابيع أو أكثر. بالنسبة للكاركتر قسموا الكحة البرودكتيف كف اللي هي الكحة ببلغم أو الكحة المليانة، ودراي كف اللي هي الكحة الجافة. عندي أدوية الكحة وتقسيماتها والمجموعات بتاعها. أول مجموعة عندي الأنتي تصف دراجز اللي هي مهدئات السعال، أو اسمها الثاني كف سبريسنت. هذه بتعمل سبريشن للكحة عن طريق سبريشن للكف سنتر في البرين، منها الكودايين ومنها بيوتاميريت ستريت الموجود في السينيكود. تاني مجموعة عندي من الأدوية الميوكوليتيك دراجز. هذه عبارة عن أدوية بتكسر الميوسين اللي مسؤول عن اللزوجة بتاعت البلغم، فتسهل الحركة بتاعتها ويسهل طردها من الرئة بالأهدام. من الأدوية هذه عندي بايسولفون سيرب، ميوكوليت سيرب. المجموعة الثالثة عندي اكسبكتورانت دراج، وهذه طاردات للبلغم بتساعد على حركة الأهداب اللي في الرئة وبتطرد البلغم، زي الاكتيفيت اكسبكتورانت سيرب. كومباينيشن دراج، هذه عبارة عن كومباينيشن ما بين الانتيتسف والميوكوليتكس والاكسبكتورانت. من أمثلة الأدوية هذه الأوبليكس سيرب، عبارة عن مهدئ للسعال وطارد للبلغم. وعندي فاركوسولفين سيرب، وهذا عبارة عن مذيب للبلغم وطارد للبلغم ومعاه موسع للشعب الهوائية. توسكان سيرب، وهذا طارد للبلغم ومهدئ للسعال ومزيل للاحتقان. عندي أنتي تصف ودناشورال إكستراكت، وهذه عبارة عن مستخلصات نباتية آمنة للحامل ومرضى الضغط والسكر وللأطفال، زي الجوافة، مستخلص من نبات الجوافة، زي الهدرال، مستخلص من نبات الهدرال هيدليكس، وزي البلسم، مستخلص من نبات الجوافة وأوراق الزعتر. كيف نشخص نوع وأسباب الكحة؟ لو دخلك مريض عنده كحة تسأل عنده صداع وتكسير في الجسم وعنده رشح، لو قال لك نعم على الأغلب حيكون دور برد أو إنفلونزا، وهني حنعالج الأعراض فقط. لو شخص كبير في السن ومعاه كحة جافة وليها فترة طويلة ومش بتتحسن بالعلاج، لازم تسأله عنده ضغط أو لا، وبياخذ أدوية لعلاج الضغط ولا لا، لأن على الأغلب بياخذ أدوية الأيز انهبيتورز، وهذه الأدوية اللي سببت له الكحة، وهني حنحولها للدكتور المعالج بتاعه. ولو حد يشكي من كحة ومعاها ألم في المعدة، نسأل الكحة بتزيد عليك أثناء النوم أو لا. لو قال لك نعم، هذا غالبا عنده جاستروسوفيجيال ريفلكس. الحالة هذه مريض وهو نايم بيحصل ارتجاع للحمض للمريء وبيوصل للرئة وهو نايم، فبيحصل كحة جافة. والحالة هذه مش بنصرف لها مضادات الحموضة زي البروتون بامب انهبيتورز. بننصح المريض ينام بزاوية 45 درجة. في شوية ملاحظات لازم نعرفهم قبل ما نصرف أي دواء للكحة. ما تصرفش أي دواء قبل ما تعرف الكحة جافة أو ببلغم، لأن لو كحة ببلغم وانت صرفت له مهدئات للسعال حيتراكم البلغم وحيجيب التهابات على الرئة. لو مريض بالغ وجايك بكحة جافة، بنعطيه أنتي تصف دراجز زي النيوكودين اللي قلنا عليه بكري والسينيكود، نعطيه ملعقة 3 مرات يوميا. ولو حد بالغ وجايك بكحة ومليانة يقول لك يا دكتور الكحة ببلغم، بنعطيه مذيبات للبلغم زي البايسولفون مثلا، أو بنعطيه كومباينيشن دراجز وهذه الأحسن زي التوسكان، أو الفاركوسولفين حتى هو ملعقة كبيرة 3 مرات يوميا.
ولو طفل صغير من 2 ل 12 سنة نعطيه نفس أدوية الكبار سواء كان كحة جافة أو ببلغم، والجرعة ملعقة كبيرة من مرة ل2 مرات في اليوم فقط.